واخا شوف يلا شوف اول حاجه بالنسبه ليكزارسيس 3 قال لك كالكولي اف سكوند لا فونكسيون ديريفي سكوند ديال اف اشنو لا فونكسيون ديريفي قلنا دونك اف سكوند ديال اكس هي اش هي البريم هي ديال اف بريم دو اكس تنعاود ندير لها بريم يعني اول حاجه خصني نكون حاسب ديجا اف بريم فاهمين يلا اتفاريا تاك يلا استاذ راه شي يوتيوب واقع ولا اسمح لي يلا شوف معايا واحد يلا شوفوا اف في اكس اف دي اكس هكا شارك معاه باش لا لا اكس غاص يلا صافي انا الغلط ديالي انا تابع معايا يلا x puissance 3 puissance 3 moins x carré sur 4 4 plus plus x sur 3 moins 1 تنحسب اف بريم عافاكم خدموا بحال هكا ها هي اف بريم تندير اف هي تنديرها اونتر بارونتيز ماشي لا ديريفي تندير اونتر بارونتيز فهمنا ها هي لا انا كنجي من الاخر لا تجي من الاخر وفي الاخر تتشقها صافي سميتي امين تومي اي امين تومي اللي تيشقها x puissance 3 هي 3x carré moins 2x sur 4 plus 1 sur 3 هادي نقدروا نختازلو ديريكتومون هي moins x sur 2 حسبنا f بريم سولون القاعده اش قلنا تنديرو f سكوند دو x هي اش هي f بريم دو x وتندير لها بريم صافي تندير لي بارونتيز دابا تناخذ ديك 3 f بريم دو x اللي خرجت لنا وتنحطها هنايا دونك 3x carré moins x sur 2 plus 1 tiers لا ديريفي ديال هادي هي جوج في 3 هي 6x moins 1 demi احنا حسبنا اف سكوند هاد اف سكوند لا دابا هي اي لا دابا راه هي هادي صافي 2 اف دو اكس ايكال فين تيبان المشكل في هاد الانواع ديال لي ديريفي هنا فين تيبان المشكل ما خدمتش بهذه الطريقه الا خدمت غير جي لي شحال لا من نقطه بريم بعدا في الوطني لا شوف في الوطني عندك واحد ونص ديال لا ديريفي حتى لجوج تاع اف بريم اش اختار 3 النقاط عاد كاين في لي زانتيغرال بارفوا تيكون واحد لا كيسيون فيها تحسب اف بريم يعني 3 بوين داكشي تنضيع الوقت في هذا الشيء 3 بوين احسن من اللي سويت وجاوب عليهم خف نزربن اللي سويت كان عندي بريم كامل ما درتهاش انت اللي سويتو وفي من عدس ما درتهاش هذا بروبابيليتي واحد 5 بوين راه سويت عليه هكا خاصك تجي المهم تاعكم ساعه تيبقى تعاود يلا حتى كاش خاصنا 4 في كونطون اكس كاري موان ولكن 4 راه ما ساهلاش خصك خدمتي عليها قبل واحد 6 شهور باش تجيب ديك 4 لا راك معدس ولكن ما عدسش في الكونط يلا اف بريم دو اكس شوف هذاك اف بريم دو اكس قلنا اش تنديرو اف دو اكس اونتر بارونتيز اولا لي كروشي بركه ناقص بركه اكس زائد 1 الدراري الفيديوهات كلهم تنتفرج فيهم انا تعاود نطلع عليهم تلقى فيهم بركه سكتوا قعدوا النط ما كاينش شوف هنا استاذ عمره استاذ شوف هنا جيزي كاس لي كاستا هي قلنا بيناتهم ادو بيناتهم موان كل واحد تنجي فيهم بريم x plus 1 puissance 3 بريم لا ديريفي ديال x كاري قلنا هي 2x لا ديريفي ديال 3 بريم ونديروا هذيك عاوتاني puissance 2 واش بغيت اكس عطينا بلس هادي 1 واو اكس بلس 1 ها هي 2x موان نديروا لا مازال ما درناش بريم هي ديك سير هي ديك لا ديريفي ديال x plus 1 هي 1 دونك هي 3 فوا 1 فاكتور اكس بلس 1 باش نعرفوا دونك هادشي بيمشي هاد 1 غتبقى اكس بلس 1 نكتبوها بعدا اش ما زينا الطابليط غير تحيد داكشي اللي كتبت ما تحتاجش دير سطرا صبوره بدات بام باوي قلنا اف سكوند ديال اكس هي اش هي اف بريم دو اكس تندير لها بريم صافي واش واضح هادشي يكتبها هكا تكون عارفه كما كنتو تجاوبوا ها هي اف بريم دونك هي 2x موان 3 فاكتور x بلس 1 او كاري عاوتاني بلا ميم فاصون بعد عطينا 2x بريم موان قلنا 3 فاكتور x بلس 1 او كاري كلشي بريم واحد القضيه الا كان عندنا الضرب وعندنا بريم وكان شي عدد عندي الحق نخرجو صافي بعد عطينا هادي هي 2x موان 3 ونقدر هي 2 ناري صححت ليه ما عندي ما نتسال صافي بعد عطينا هادي بحال هكا نقدر ندير لها بحال هكا نقدر نخرج هذاك العدد ديال كان عندي الضرب ما كاينش مشكل صافي واضح وندير البريم ديال الاخرى 2 موان 3 ونخدم في 2 بعد عطينا 2 نمشي دقه x بلس 1 بريم فوا x بلس 1 صافي تساوي باينه شي حتى لهنا وهذا ضرب عادي بنضرب موان 3 فوا 2 هي موان 6 دونك 2 موان 6 فاكتور x بلس 1 علاش هذا حسبناه هو واحد صافي واضح ما كاينش مشكل سالينا ونسامبليفي حيت هادي خصها تسامبليفيا
2 moins 6x moins 6 moins 6 moins 6 حيت moins 6 fois plus 1 هي moins 6 donc moins 4 moins 6x donc هذه f seconde de x صافي الاخرى اللي طرحت لكم مشكل درو هي هذه f de x هي x ولكن ضحى هي اللي حطمت لنا الركور تتنقل شويه من هذا التمرين شويه من هذا التمرين تلقى لنا تمرين اخر مزيان لا ودابا غادي تكون هكا وسيدي شويه تلقى هكا علاش بغيت نقول بالعاني انايا يلا. تيديروها بالعاني الصراحه تتمشي لهذا ولا يلا لا، شوفوا شويه من هذا يلا شوف دابا حنا بغينا نسرحوهم او ما باقيش بيرجعوا لنا ديالي. منين جبناهم لا فوت ديالي انايا علاش تضحك على السماء هنا يديروا ديزلايك للاستاذ راني ماشي مشكل ما تقلبوش على اللي يلا جي نبارطاجي الضلال اسمع شوف هنا قلنا لا ديري العام غيعطيك واحد سكتنا الحصه فابور يا حنا بدينا سكتنا هي غتسمع هنا سمعتي شوف لا ديريفي ديال هادي عاوتاني هي 2 فاكتور x موان 1 سور x وتنديرو بريم سكت امين غادي نقلبو معاك امين سيل تو بلا امين هادي لا ديريفي ديال x هي 1 سور موان 1 سور x نقلبو الاشاره بلس 1 سور x كاري x موان 1 سور x حسبنا اف بريم هو راه نورمال نقدر نخليها هذيك دو على برا ونديرو لا ديريفي ونخليو لا مزيانه على بحال برا هكا غير مزيان جوج انا تيبان ليا جوج من بلس الحسن ندخل هذيك 2 2 سور اكس plus 2 sur x carré facteur x moins 1 sur x دابا حسبنا f بريم f seconde قلنا هي اش هي f بريم يعني تنعاودها كل مره تندير لها بريم سي دونك اش غادي ندير f بريم غادي نديرها entre parenthèses entre crochets اللي هما لي parenthèses نيتس x moins 1 sur x la dérivée ديال ان برودوي اش تعطينا la somme donc 2 plus 2 sur x carré facteur x moins 1 sur x c'est-à-dire prime facteur الاول plus 2 plus 2 sur x carré facteur x moins 1 sur x c'est-à-dire prime الفاكتور اللي ديجا ما درناش ليه بريم لا ديريفي ديال هادي 2 لا ديريفي ديالها هي 0 مشات فحالها دونك هادي بتمشي ويبقى لينا بيبقى لنا موان 2 شوفوا نومبر سور فونكسيون موان 2 وتندير المقام تندير ليه بريم الى المقام او كاري عفاكم هاد لي زيكزومبل راه مهمين بزاف بلس 2 plus 2 sur x carré وهادي لا ديريفي ديالها هي 1 plus 1 sur x carré صافي لا ديريفي ديال هادي قلنا هاد x carré بريم هي 2x هي 2x 2x فوا موان 2 هي موان 4x ها هي كلشي على x puissance 4 فهمتي من الاخر plus 2 plus 2 sur x carré facteur 1 plus 1 sur x carré باوي هادي بغا تمشي x مع x بيبقى لنا شحال موان 4 moins 4 sur x puissance 3 facteur x moins 1 sur x الا بغينا هنا نورمالمون ممكن نعمل بدو تعطينا 2 facteur 1 plus 1 sur x carré وبتعطينا لا ما دير داكشي كامل داكشي خايب صافي بيبقى هكا هادشي صافي هي راه ممكن لا ممكن نديروا هاد اللعيبه اخرى لا بلاش خليها هكا هاي باش نديرو صافي حسبنا اف سو صافي مزيان حتى لهنا لا ما يمكنش تجي لي توتو صعيب ثقة شحال علاش هذيك اللي درتي انت احسن تعطينا كاري اش تسال لا هي اللي كنا بغينا نديرو فهمتيني هي قلت لك ما كاينش لاج دابا حنا نحسبوا اف سكون مزيان دابا حنا سالينا اف سكون يلا شوفوا هنا عافاكم يلا شوف دابا بغينا نهضروا على كيفاش غنديروا حتى نلقاو بوين دانفليكسيون واش كاين ولا ما كاينش حنا غادي نعرفوا واش بوين دانفليكسيون وبغينا نهضروا على لا كونكافيتي هادشي كله عنده علاقه باف سكون هادشي اللي بغينا نديرو عنده علاقه باش باف سكون غنديروا واحد ليكزومبل هاد ليكزومبل غادي نديرو ناخذ واحد لا فونكسيون اف دو اكس ايغال x plus 1 racine de x. La question l'oulania montre que la courbe CF, la courbe d'ILF, CF admet un point, là, un point d'inflexion I. Ces coordonnées à déterminer, ça va? Et déterminer ces coordonnées. شوفوا عفاكم هنايا هذه la question l'oulania. La question 2 étudier la concavité de CF.
انا حاجه وحده نتفاهم عليها لا فاصون باش نجاوب على هاد لا كيسيون الاولانيه باش نبين ان السي اف عنده ان بوين دانفليكسيون ولا فاصون باش ندير ليتود ديال لا كونكافيتي هي لا ميم نفس المراحل صافي اشنو هو ها لا ريبونس ار بي اس اول حاجه تندير باش نبين ان السي اف ادمي بوين دانفليكسيون او لا الا بغيت ندير ليتود ديال لا كونكافيتي خصني نحسب اف سكوند ديال اكس ضروري خصني نحسب اش اف سكوند دونك لا كيسيون الاولانيه اول حاجه خصني نديرها اف بريم دو اكس هي اش اكس بلس 1 راسين دو اكس بريم عافيني هنا مون امي اكس بلس 1 بريم راسين دو اكس بلس 1 راسين دو اكس بريم ياك اش بغات تعطينا هذه هي 1 فوا راسين دو اكس دونك هي راسين دو اكس بلس 1 على 2 راسين دو اكس فهمتي واش درت اكس بلس 1 فوا 1 سور 2 راسين دو اكس غنوحد المقامات 2 راسين دو اكس فوا راسين دو اكس هي 2 اكس ياك دونك هو المقام واحد 2 اكس بلس 1 اللي هي 3 اكس بلس 1 سور 2 راسين دو اكس يلاه حسبنا اف بريم دو اكس هو في الامتحان غالبا تكون حاسب ديجا اف بريم تيقول لك كالكولي اف سكوند عاد تيقول لك اتيجي لو سين عاد تيقول لك الليبل صافي اف سكوند دو اكس هي اش هي اف بريم دو اكس قلنا تنديرو لها بريم ياك اشنو هي اف سكوند اف بريم خرجت لنا هي 3 اكس بلس 1 سور 2 راسين دو اكس ياك بريم اشنو هو هذا فونكسيون سور فونكسيون غادي نطلع فوالا دونك غادي ندير هكا هي اش هي 2 اكس 2 راسين دو اكس او كاري au carré ونديرو موان وغادي نديرو 3 اكس بلس 1 فوا 2 راسين دو نديرو اكس البريم الاول غنديرو البريم الاولاني حيت هذا هو البسط صافي موان 3 اكس بلس 1 نديروها الثانيه 2 دابا راسين دو اكس ندير لها بريم فوالا اش بغيت راه هنايا بغات تعطينا هي اش هذه هي ثلاثة جوج واستثنان هي 4 جذر اكس هي اكس صافي هذه هي 3 فوا 2 راسين دو اكس صافي باين هادشي موان 3 اكس بتعطينا 3 اكس بلس 1 فوا 2 سور 2 راسين دو اكس دونك بتختار لنا 2 مع 2 هي راسين دو اكس ياك فهمتوا علاش درت هكا علاش ما درتش 2 هنايا حيت 2 راسين دو اكس بريم هي 2 سور 2 راسين دو اكس هاد 2 هي هادي وهادي 2 ديال القاعده بغيت نمشي هادي مع هادي صافي باين دابا حنا راه ما بقيناش غادي نحتاجو بزاف ديال الحاجات بتعطينا هي 6 راسين دو اكس موان قدام الكسر 3 اكس بلس 1 سور راسين دو اكس على 4 اكس بعد الدور ناخذ هذا مزيان دابا غادي نوحد المقامات الا وحدت المقام نضرب راسين دو اكس فوا راسين دو اكس هي 6 اكس موان ردوا البال الا كان موان قدام الكسر تندير لي بارونتيز صافي غير تنعاود نفكركم سور 4 اكس اش بغيت راه هنا هي 6 اكس تضرب في المقلوب بغينا 6 اكس ها هي 6 اكس موان 3 اكس ماشي مشكل موان 1 دخلنا شتي علاش تنديرو داك لي بارونتيز لا خلي مازال دقيقه كنت بغي نضرب في المقلوب ديالي وانا نقول حتى ساير الحساب صافي ها هو اش بيعطينا هذا 6 اكس موان 3 اكس هي 3 اكس موان 1 على غاسين دو اكس كلشي على 4 اكس هذا هو علاش كبرتها باش يبان انه هو لا فراكسيون برينسيبال الا كان هذا هو البرينسيبال تنشد هذا نضربو في المقلوب ديال هذا كاينه طريقه اخرى نشد هذا نكتبو كما هو 3 اكس موان 1 والاخر بيتلي غاسين دو اكس وهذا هو يعني واحد على واحد غادي نضربو الفوق و 4 اكس نضربها لتحت هي 4 غاسين هي 4 اكس دونك هذه اف سكوند 2 اكس صافي طول من حياتي هادشي كله حسبناه اف سكوند نورمالمون خصني نقول لكم كالكولي اف سكوند كاستيون عاد نديرو الاخرى مونطري كو سي اف اد ميم بوين دانفليكسيون دابا هادشي كله الا بغينا نبينو ان بوين دانفليكسيون خص تكون ديجا عندنا اف سكوند خصها تكون عندنا يا اما مجاوبين عليها بشي سؤال يا اما تنكتبوها حنايا فوالا الا بغيت نبين ان سي اف اد ميم بوين دانفليكسيون اولا بغيت ندير لا كونكافيتي خصني ندير الطابلو دو سين ديال اف سكوند يعني خصني نكون تعرف ندير ليتود دو سين فهمنا هادي بعدا لا فونكسيون ديفيني اكس ابارتيان نديرو هنايا اكس ابارتيان 0 بلس لانفيني نديرو اوفر حيت ان با ديريفابل في 0 ا دروات صافي صافي نعم صافي باين كاينه لا غاسين فوالا ها لا ريبونس خصنا اول حاجه قلنا نديرو ليتود دو سين ديال اف سكوند فوالا ها هي اف سكوند عندنا اكس ابارتيان اش من انترفال 0 بلس لانفيني
c'est-à-dire hx positif et racine de x. عاودوا رجعوا لا فيديو ديال الطابلو د سين راه مهمه كل مره عاودوا تقراوها تفرجوا فيها عاودوا راه ما طويلاش وداكشي فيها ساهل ونهار على نهار تفهموا مزيان. اش تعني هادي الا كان اكس بوزيتيف راسين دو اكس بوزيتيف دونك 4 اكس راسين دو اكس كي دايره positif. Alors le signe de f seconde est celui de باش تعرفوا ماذا تراجع اف سكوند هو دو اف بي. لا ها هي اف سكوند هي هذه قلنا هذا بوزيتيف. الوغ لو سين ديال اف سكوند هو لو سين ديال البسط بوزيتيف. يا كنا تنقولوا عندنا كسر او لا عندنا برودوي واحد منهم عرفتو بوزيتيف تنحيدو تيبقى لو سين ديال الاخر. ياك عقلتوا لا كنا ديك الساعه الا كنا درنا مثلا اكس كاري فاكتور اكس موان 1 كان هذاك بوزيتيف تنحيدو فوالا اي هذا بوزيتيف. الوغ لو سين ديال هادشي كامل هو لو سين ديال اكس موان 1 السين ديال 3 اكس موان 1 فوالا تفهمنا ملي بينا ان المقام بوزيتيف دونك لو سين ديال اف سكوند كامل كامل بوزيتيف. ما المقام ما تيأثر فيه والو لا المقام ديالو ما تيأثر فيه والو حيت بوزيتيف دونك لو سين ديال اف سكوند كامل هو ديال البسط 3 اكس موان 1 صافي. دونك اش قلنا 4 اكس racine de x positive alors le signe de f seconde de x est celui de 3x moins 1. تنعرف انا ندير لو سين ديال 3x moins 1 اش تندير تنحل المعادله عقلتو دونك x égale à 1 sur 3 الا جبتو المعادله ودوك اللعيبات دابا تندير الطابلو د السين وفي الامتحان ما يعطوكمش كاستيون هكا كامله ديال تاع راسك تيفرقوها تكون حسبتي اف بريم درتي طابلو د فارياسيون درتي اللعيبات فهمنا عاد مورا عاوتاني تحسب اف سكوند درتي لا ليتود دو سين عاد تبقى غادي اف سكوند دو اكس 0 ouvert 1 sur 3 plus l'infini f seconde s'annule هنايا اشنو لو سين تيكون في لا دروات ديال 3 دونك هو بلس موان هاد الخدمه كلها علاش تبازي الا عقلتو الا بغينا الطابلو د فارياسيون اش نديرو الطابلو د سين ديال اف بريم الا بغينا بوين دانفليكسيون اولا لا كونكافيتي تنديرو الطابلو د سين ديال اف سكوند نفس الخدمه تتعاود راه نفسها خصني انا نفرق بيناتهم بين هادشي امين شويه الحساب بين هاد الحساب اللي درنا لا الحساب باين الحساب غير قلنا الا بغينا نبينو ان السي اف ادمي ان بوين دانفليكسيون خصني ندير الطابلو د سين ديال اف سكوند يعني خصني نكون ديجا حسبت اف سكوند وكل اف سكوند كيفاش ندير لها لو سين يعني خصكم تفرجوا ديك لا فيديو ديال ليتود دو سين الله يرحم باكم ما كاين قتله بزاف ديال لي كرامتي تقادوش صافي احنا لقينا فيمتا السي اف ادمي بوين دانفليكسيون الا كانت اف سكوند تانيلا في واحد لو بوين ال شونج دو سين في داك لو بوين عندنا اف سكوند ديال 1 sur 3 شحال تسوى 0 اف سكوند دو اكس ال شونج دو سين فين 1 sur 3 donc ça admet un point d'inflexion saline le point d'inflexion on a f seconde ديال 1 sur 3 égale à 0 et f seconde de x change son signe fin 1 sur 3 en 1 sur 3 donc directement خصك تقولها جوج كلمات تندير الطابلو د السين وتنقولها جوج كلمات سالينا الخدمه اللي تزادت عليكم هي هادي داكشي اللي كله تعرفوا ليه نورمال صافي دونك سي اف admet un point d'inflexion اسمعونا في التمرين اي داك البوين دانفليكسيون اي ها لي كوردوني ديالو لي كوردوني ديالو اكس ديالو هو 1 sur 3 صافي هو 0 ضحى فين صافي ما شتا تشوف ليه لا فهمت شفتي السؤال ياك فهمتي حيت هاد التمرين اخر هذا راه ماشي هو هذا ردوا البال قلنا لابسيس ديالو هو 1 sur 3 فين تانولا اف سكوند وليماج ديالو هو 0 لا ليماج ديالو هو اف ديال 1 sur 3 وهي 0 لا تنحسبوا لا ماشي اف سكوند ديال اف ديال 1 sur 3 دونك اف ديال 1 sur 3 غنمشي لاف دو اكس اف دو اكس هي اكس بلس 1 بلس فوا راسين دو اكس دونك غادي نعوض اكس 1 sur 3 دونك بطلعتنا هي 1 sur 3 plus 1 fois racine ديال 1 sur 3 وهادي اللي حسبناها بطلعتنا 4 sur 3 racine de 3 sur 3 donc 4 racine de 3 sur 9 صافي كالكولاتريس ما فهمتيش هادشي الحساب احنا بينا بوين دانفليكسيون ردوا البال
بقاو غاديين معايا في هاد لونشيرمون باش نقول لكم في الاخر اشنو هو بوان دانفليكسيون بعدا. دابا انا حتى نلقاو كان مازال ما عرفتش شنو هو بوان دانفليكسيون. صافي. لا كيسيون 2 قال لك étudier la concavité de CF. تنخدم بهذا الطابلو د سين. تنجاوب الطابلو د سين ديال اف سكوند. يعني تا خصني الا عطاونا كيسيون بوحدها خصني ندير اف سكوند اف بريم اف سكوند ديال الطابلو د سين وندير هادشي اللي بغيت ندير دابا. هاو اكس الدومين ديال الديفينيسيون قلنا ني با ديفيني الزيرو فرضناها عليكم 1 sur 3 ال سانول طابلو السين ديال اف سكوند اللي ديجا لقينا راه لقيناه. هنا تندير كونكافيتي فوالا كونكافيتي دو هادي هابطه والاخرى طالعه. لا ما كاين لا هبطه لا طالع هنا كونفكس كونكاف ما فيهش هكا. لا هذيك التويشي اي الله يعطيك الصحه. الا كان موان تيكون طالع ليه الدم كونكاف. الاخر ضاح. الا كان بلوس كونفكس ضحك. وهنا تيكون بوين دانفليكسيون اي وهنايا هذا قلنا سميتها هذه. ايوا واخا ما نكتبوهاش ديك. لا ماشي ضروري. المهم الا كان تكتبهم كان افضل. كان افضل. هنا نديرو كونكاف هذا كونكاف وهذه تسمى كونفكس. المهم فين ما كان اف سكوند بوزيتيف تنقولوا كونفكس فين ما كانت اف سكوند نيجاتيف تنقولوا كونكاف. مزيان. جاوبنا صافي جاوبنا اشنو بوين دانفليكسيون. ردوا البال الا ردتوا البال بالنسبه لهاد الجدول الجدول عرفتي الا كان موان تدير هكا عرفتي الا كان بلوس تدير هكا سالينا خصك تعرفي الا قال لك ايتيدي لا كونكافيتي. شوفي الا قريتي من عند شوفي شوفوا شوف هاد القضيه نقول لك الا قال لك ايتيدي لا كونكافيتي ديال سي اف اش تندير الطابلو د سين ديال اف سكوند يعني خص نكون حاسب المشتقه الثانيه تندير لها الطابلو د سين فين ما كان موان تنقلبوا بحال هكا فين ما كان بلوس هكا. فاس في الحقيقه ما نحتاجوش تفهموا خصكم تعرفوا تجاوبوا. هادي لا رياليتي في الباك الفهمه سانكيام سيزيام. ردوا البال دابا حنا في هذا الطابلو باش نقول لكم اشنو هي كونفكس اشنو هي كونكاف ونفهموا اشنو هو بوين دانفليكسيون. اذا ردتوا البال شوفوا شو السي اف كيدير. شوفوا السي اف كيدير فين هنايا في الانترفال من 0 حتى 1 sur 3. شوف كي داير بحال هكا. وفي الانترفال 1 sur 3 حتى بلس 1 كي داير هكا. طالع فوق. البوين دانفليكسيون هو فين تيبدل لا كونكافيتي ديالو تيكون مقور هكا وتيتقلب. هي نقطه الانعطاف. تكون غاديين في الطريق تيجي لكم واحد اللعيبات دوك انتباهين. ها هي نقطه الانعطاف شفتها. ها هو كونكاف ها هو كونفكس. فهمتوا البلان واش شنو قرا في حنا شي جينا بالمقلوب ياك فهمتوا فين كي داير وراه كنت ترسم لاكور سينو هاد اللعيبات هادو بطبيعه الحال حنا شفنا قلنا لا لور ديالها دايره بحال هكا. ما نعرفش صافي ما نعرفش مفهوم اشنو هو بوين دانفليكسيون. لا مفهوم اش نضحك مفهوم اشنو هي كونكاف اشنو هي كونفكس. الا ردتوا البال ماشي هادشي اللي صعيب. اش اللي صعيب يا موا اي الا كان مون تيكون كونكاف ولا كان ولا كان بلوس. ردتوا البال فين كاينه الصعوبه في اف بريم اللي ما تعرفش يحسب اف بريم ولا ما تعرفش يدير الطابلو د سين. اما هادشي جديد راه ساهل. اف بريم الا تعرف دير اف بريم وتعرف دير اف سكوند تفهمنا حيت هي بريم ديال بريم. واش نفهموا هادشي باوي قلنا فين كاين المشكل في لا ديريفاسيون. خصكم تعرفوا ديروا الديريفاسيون وتعرفوا ديروا الطابلو د سين. والطابلو د سين باقي غادي نعاودو نحتاجوا ليه فين لا بوزيسيون ريلاتيف ديال سي اف مع واحد حصص اللي عاوتاني لا راه ما نضيعوش فيهم الحصص. خلصتي حصه ودرنا معاك مزيان وصيفطنا لك الفيديو باش ما تعاودش حصه. وانا ماشي جيت درت هذا الانفستيسمون غير هاكل على قبلكم نتوما ماشي على قبل هما انا مزيان اللي تعاودوا حصه اللي تخلص مزيان. واش فهمتوني يا الدراري كاع هادشي يلا هذاك مع التمارين سانتيز. راه غتزيد. لا لا قلت مع التمارين بحال هكا غتمشي تعاود دوك لي فيديو باش مع التمارين داكشي يفيد. صافي حيت بغيت زادنا لو سين ديال الان والاكسبونونسيال عاوتاني تا فرعه. سانتيز شوفوا هي لا سانتيز عافاكم زعما البيلون ديال هادشي كامل. جيب معاك منطق نديرها شنو نقولوا ديرها صبط يا ربي تصبر اشنو هو قلنا بوين دانفليكسيون. اشنو قلنا بابجي ردوا البال السوايع قبات عندنا واحد لا بروبريتي اش تقول. تعاش الله يرضي عليكم شوفوا معايا واحد لا بروبريتي اش تقول. لا سي هاد سيدنا هاد لا بروبريتي اش تقول. سي كاع الناس ديالكم ماشي مهم في هاد الدرس. اش قلت كاع الناس ثلاثه قلنا لا بروبريتي تقول لك الا كانت اف سكوند قلنا بوزيتيف سور واحد لانترفال اي اش قلنا دونك سي اف اش الوغ سي اف الا كانت بوزيتيف كي تيكون كونفكس كونفكس الوغ سي اف اي كونفكس سور اي.
Si f seconde est négative sur l'intervalle I, alors H, Alors ça fait concave. alors CF est concave sur I. À la propriété l'oula مشات. D'abord la définition ديال اشنا un point d'inflexion. Le point d'inflexion est le point où CF change sa concavité. سالينا. رصوا البال. ها هو كان concave, جا هذا le point où il est convexe. Donc le point فين CF اش يدير il change sa concavité. Donc propriété là dit définition. ماذا نقول؟ Définition. Le point où CF change de concavité on l'appelle H Le point d'inflexion. le point d'inflexion. Là un point d'inflexion باش يكون داكشي plus clair. L'inflation. Un point d'inflexion ماشي inflation. لا لا داكشي في الكونون. عرفت inflation هو التضخم. اللي نديرو سميتو. صورتي علينا في هذه اللحظه. بصح اجي اي واحد تعرفها صاحبي قالت تصورت عليك. Propriété. A propriété. Alors, كيفاش غنديرو التنبيه كيفاش تنعرفوا ان السي اف ادمي ان بوان دانفليكسيون باش تعرفوها قلنا الا كانت اف سكوند سانول فو داك لو بوان ا اف سكوند دو ا ايكال 0 الله يرزقكم الا كان سي اف الا كان اف سكوند سانول الا كانت اف سكوند سانول في داك لو بوان ا الا كان اف سكوند سانول في داك لو بوان ا و اف سكوند دو اكس شونج دو سين فين في ا alors CF admet un point d'inflexion واش باينه شي هنا عاود عاود سير. قلنا هاي فهمت قلنا ان اف سي اف ادمي ان بوين دانفليكسيون لقينا اف سكوند ديال واحد لو بوين ا في هذه الحاله هو 1 سور 3 ولقينا اف سكوند دو اكس تتبدل لو سين ديالها في هذا لو بوين من هنا لهنا تيتبدل صافي باين هاي elle change de signe الا كانت اف سكوند تانيلا تشونجي لو سين داك لو بوين ا دونك سي اف دو بوين دانفليكسيون داك لو بوين ا لي كوردوني ديالو هو ا اف دو ا دابا هادو هما لي كونديسيون. هادو هما لي كونديسيون صافي سي اف سكوند اسكتنايا غادي نضربك شكون هو واش الدري الصغير صغير هو راه ولا هذا اللي معاه وليدي اف سكوند تو اكس شونج ايا بنت هذه تتعطيروا بعضياتكم الدراري الصغار اصاحبي سي اف شونج سون سين تانا يلاه تانا عطيني جبتي انت اون ا لا حتى هو القايد ورا لي داكشي وسط القايد ادي الصدى الوغ سي اف صحابني هذيك الخطره ها قلت عليك قبل ما تقول عليها. اي تضحك معكم انايا معاهم محسومه لا انا الشيطان ضربتي النص. لا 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 قسم معايا محسومه هي لا لا نقسم معايتهم والله الا بغا نقسم اش بطعتي لي تقطع. راه نقسم معايا باينه شي حتى هنا صافي اخويا كول مابقاش باغي صافي واضح والله الا كنت باغي نعطيها ليه واضحه الشيء يا اخوان كنت باغي نعطيها ليه هو لا لا بصراحه. يلا قلنا لا كيسيون الاولانيه قال لك ايتوديي لا كونكافيتي دو سي اف قلنا الا بغينا لا كونكافيتي ديال سي اف خصنا نديرو لو سين ديال اف سكوند خصنا نحسبوا اف سكوند ديال الاولى x puissance 3 sur 3 moins x carré moins 3x plus 5 كندير لها بريم هي f prime de x فوالا هي 3x carré sur 3 اللي هي x carré moins 2x moins 3 درت لكم شي حاجه باش اكس كاري ترينيو شي شويه موان 2 اكس f seconde de x قلنا هي اش f prime de x ندير لها بريم دونك هي اش هي 2x moins 2 لقينا f seconde f seconde درنا لي تو سين ديالها ساهله علاش حيت فونكسيون بولينوم الدوغري ديالها واحد نحلوا المعادله دونك اش الا بغينا لو سين تدير 2x moins 2 ايكال 0 ايكيفالون اش x ايكال 1 كلشي عارفه بارك الله عليكم وتندير طابلو سين ديريكتومون احسن. فوالا وغادي ندير بحال هكا بحال هكا وغادي ندير x f seconde هنايا كونكافيتي كونكافيتي دو اف لي اكس دو سي اف سي اف ماشي اف لي لا راه ما كاينش كونكافيتي ديال اف دي اكس انا كتبت انا اف لي اكس موان لانفيني حيت السي اف اللي هو تيكون كونكاف ولا كونفيكس زيرو لو سين اش بيكون لو سين ديال موا ديال هنا صاحبي هنا موا هنا موا فوالا هنا لانفليكسيون انتم بعدا دار هنا بليس فين هي صحينا عليك كذا هاي
ها هو بوان دانفليكسيون هذا هو البوان دانفليكسيون اي شيري الله يلاه يا صافي هذا هو البوان دانفليكسيون بيكون هنايا سمعوا هنا هما اي المهم ما عليناش هنا كونكاف قلنا هنا كونفكس كونفليكت كونفكس كونفليكس علاش بغيت نهضر لكم دابا هادشي اللي بغيت نهضر عليه دابا هو اللي مهم لا كيسيون دو الله يرضيك لا كيسيون دو اش قال لك déterminer les coordonnées ديال لو بوين دانفليكسيون دو سي اف راه ما قالكش مونطري كو سي اف ادمي ان بوين دانفليكسيون ما قالوش لنا نورمال ديك لا ريبونس اللي درتو نتوما نتاع اون اف سكوند ايكال سكوند دو 1 ايكال 0 هذا انا بغيتكم تيروها دابا هذا خطا لا ماشي خطا لا هو اللي درتيه ماشي خطا غير هو اللي غلطت فيه مشكله وما قالش مونطري كو سي اف ادمي ان بوين دانفليكسيون هما كلهم قابلين لك انه راه كاين البوين دانفليكسيون يعني بغاوكم تعطيهم لي كوردوني نورمالمون لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون ها هي بغيتي تجي لو بوين دانفليكسيون سماو ما اي لو بوين اي le point d'inflexion de CF شاد الخط هذا خدتك تسجل الكونطا او لو CF عندك اش هاي تسجلات هنايا عقل لا حنا هو تيقول لنا انا باغي تبتي شوفوا دابا لا ريبونس الله يرزقكم لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون ديال ديتيرميني لو بوين دانفليكسيون دو CF ما تنبينوش واش il admet ولا il n'admet pas لا كاينه خدام صافي دونك لو بوين دانفليكسيون دو CF اي اي وتناخذ هاد لو بوين فاش تانولا اف سكوند هو 1 وتندير هنا اف دو 1 صافي اف دو 1 هو شحال تمشي لاف دو اكس كنعوض بواحد 1 puissance 3 sur 3 موان moins 1 puissance 2 هي 1 نيت ولكن هنا هي هذيك هي هذيك بسال هي بسال moins 3 plus 5 moins 3 plus 5 هي moins 3 بلس fois 1 plus 5 دابا وريتكم انا فين ما كان اكس بدلتو بواحد هي 1 sur 3 انت قول لي باش نوريك moins 1 moins 3 plus 5 ها هي دونك هي 1 sur 3 4 sur 3 ديريكت تقول لي علاش كتصير ها هي باش تخرج هذه moins 4 au moins 4 plus 5 هي plus 1 بلس 1 هي 1 دونك 1 sur 3 plus 1 انا بلس 3 هنايا هي حيت انت غلطتي اصلا من الاول صافي ديري ديبون يا الغلط انت غلط انت غلط. صافي واضح هادشي دونك اش ردوا البال عفاكم دونك اي دونك اي شنو هما لي كوردوني ديال اي الله يرضي عليكم دونك اي لي كوردوني ديالو هو 1 4 sur 3 دونك الا مشيتي للنقطه اللي لابسيس ديالها هو 1 ولوردوني ديالو هو 4 sur 3 بغيت تلقى السي اف اش داير بحال هكا وهي تقلب 1 sur 3 بز منه دار واش فاهمين الا كون قالوا لنا مونطري كو سي اف كون قالوا لنا مونطري شوف دابا حنا جاوبنا دابا غادي نقول لكم كون قالوا لنا مونطري كو سي اف ادمي ان بوين دانفليكسيون غادي خصنا نقول هذيك الهضره اللي درنا قبيل اون ها هي اف سكوند ديال هاد واحد شحال عطاتنا 0 كتساوي 0 فوالا اون اف سكوند اف سكوند ديال اكس ايكال 0 شونج اي سين فوالا اف سكوند دو اكس شونج سون سين فين هي هاي فين تيشونجي فهاد واحد هذا اللي عندي هاد واحد اللي كاين اون 1 الوغ سي اف دونك اييه دونك الوغ بحال سي اف ادمي 1 بوين دانفليكسيون un point d'inflexion en 1 هاد لا ريبونس ماشي هي اللي بغينا حنايا عاودنا زدنا لكم ها لا ريبونس ديال ديك لا كيسيون هي هادي يعني صافي. اللي غندير على اضافي زيد هذاك كيبون سوبليمونتير كتب لا ولكن تعرف فين تنقولوا هادي كون قال لك مونطري كو سي اف ادمي صافي واضح دابا غادي تدوزو دابا نتوما ليكزارسيس 5 تاو بحالو فوتوكوبي غير هو بحالو